الإنسان الطيب دائما يساعد الناس بدون ما يفكر شنو اللي راح يصير وياه وشنو عواقبه. اقول لك اخوي. إيش بيك؟ اخوي. بس سولف. اخوي راح يموت. إيش بيك؟ تسهيل امر، اخذه. جيبه، جيبه. اخذه المستشفى. إيه، أخوي. تعال تعال، دخله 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 دخله. جد؟ وين رايحين؟ سيدي، دعم اخوي، سيدي، دعم اخوي هذا. انزل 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 انزل. والله سيدي، بس انا ردت اساعدهم، والله والله ردت اساعدهم. فيك اوقف اوقف. سيدي، دعمه. بس هذا سئله سئله. وينه؟ سئله. وينه؟ بس هذا اخوي. أوقف. سئله، قل له مو هو هذا دعمك؟ من دعمك؟ سولف لي. هذا اخوكم شو اخوتي؟ بساعد. اخ يا ابي. عمي، يا ناس يا عالم. وعيب والله عليك دعم الولد كذي. والله ردت حتى اساعدهم. داعم. سيدي، خذوه للسجن وما نتنازل عنه الا يمشي ويفصل، الا يمشي علينا ويفصلنا. انت اخوي دعم اخوي. الولد قتل قال هو اخوي. دعم. هذا اخوي هسه راح يموت. عمي، يا ناس يا عالم، والله انا ردت اساعدهم، والله ردت اساعدهم، بس خلي حاكي حكايه. شوف، انت اجيتنا على مود اساعدك وقلت لي اخوي راح يموت، وانا اخذتني الغيرة حتى اساعدكم. هيك تسوون بيها؟ هسه هي لبست براسي لبست، بس انتم دمرتوا سبيل المعروف. يعني انا اذا اشوف شخص يموت بعد بالشارع ما راح اساعده بسبب هذا التصرف مالتكم، كله على مود شنو؟ على مود تاخذ فصل؟ والله عيب عليك. امشي. خذني، خذ. امشي.